السلام عليكم. الآن وصلنا إلى عطر جديد أيضا مثل كل يوم، لكن هذا العطر يحمل اللون الأزرق غالبا، وربما يكون له مع بعض الموزعين ألوان أخرى، لكن ما يميزه هو لون البحر. هذا العطر يمكن أن تصنعه بنفسك ببساطة وبكل أريحية. نتعرف معا كيف تصنع بنفسك عطر من العطور الشيقة والعطور النسائية الجيدة. ما هذا العطر؟ العطر هذا هو كول ووتر بلو. بالطبع من لم يستخدم كول ووتر بلو يحتاج أن يجربه وسيجد فيه العطر المثالي. كول ووتر بلو، كول ووتر بلو، كول ووتر بلو. هذا هو العطر الأزرق، العطر الجميل، العطر الفواح. نتعرف على كيف تصنع بنفسك عطر كول ووتر بلو. كول ووتر بلو عطر مميز. يمكنك أن تحضر الزيت الخاص به من تجار الزيوت العطرية بسعر الجملة. يمكنك أيضا أن تحضر الزجاجات العطرية كول ووتر برو. إذا كان لدينا زجاجة سعة 30 ملي مثل هذه، يمكنك إذا أردت أن تصنع عطر كول ووتر بلو بجلدة فواحة، يمكنك أن تضع داخل الزجاجة من 12 إلى 13 جرام أو سنتي جرام أو ملي جرام اسمه بالسرنجة هذه. سحب 15، نضع منهم 13 كول ووتر برو إلى جانب 1 جرام مصر 1 جرام مثبت كما تعودنا، ويمكنك الاستغناء عن المصر والمثبت. إنما 13 جرام كول ووتر برو ممتاز، زائد 17 جرام كحول. رج الزجاجة زينا حتى يتم مزج العطر. لابد من المزج الجيد. يمكنك أن تصمم بنفسك الآن عطر كول ووتر بلو. كول ووتر بلو اتفقنا أنه هو هذا لونه أو هذا لونه. هو عطر كول ووتر بلو، زجاجة 30 ملي من 12 إلى 13 جرام خام عطر كول ووتر بلو، زائد 17 جرام كحول إيثيلي. انتهينا من تصميم هذا العطر. إذا كانت الزجاجة سعتها 50 ملي، يمكننا وضع داخل قارورة 20 جرام زيت كول ووتر بلو، زائد 30 جرام كحول إيثيلي، كحول أبيض نقي. إذا كانت الزجاجة 100 ملي مثل هذه، إذن ما نحتاج إليه من 25 إلى 30 جرام زيت خام من الزيوت العطرية الخاصة والتي تسمى كول ووتر بلو، زائد
يمكننا وضع داخل الزجاجة 30 ملي جرام زيت كل ووتر بلو يعطي رائحة البحار. كل ووتر بلو عطر نسائي. بعد أن نضع في الزجاجة سعة 100 ملي 30 جرام كل ووتر بلو من الزيت العطري، نكمل الزجاجة بالكحول، أي أنه من 65 إلى 70 جرام كحول زائد 30 جرام كل ووتر بلو. هذا هو العطر أو تصميم العطر. كل ووتر بلو عطر نسائي شيق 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 للغاية. عطر معروف، نكهته معروفة، عطر واضح، يمكنك أن تشعر بانسجام عندما تقوم بشم عطر كل ووتر بلو. ولقاء وفي فيديوهات قادمة إن شاء الله سنتحدث عن عطور أخرى ربما لا تعرفها، لكن يكفي حتى أن تتعرف على أسمائها. هذه التصميمات كلها سهلة للغاية ومثيرة وبسيطة للغاية ولا يوجد بها أي مشاكل. فكرة تصميم العطور فكرة شيقة وفكرة سهلة وتحتاج إلى هواية رائعة. كل ووتر بلو ممتاز والعطور الأخرى أيضا ممتازة، وهناك عطور مميزة، لكن استخدام العطور فإن لكل شخص نكهة وله ذوق معين في إنتاج العطور. فما يميز الآخرين عن غيرهم هو العطور، فإن لكل شخص عطره المميز ومظهره المميز. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قريبا في عطر جديد إن شاء الله، ونكهة جديدة إن شاء الله، وتصميم جديد إن شاء الله. نتحدث معكم في فيديو آخر. السلام عليكم ودمتم في رعاية الله.